السلام عليكم الخوت، كلشي بخير، كلشي مزيان، كنتمنى يكون كلشي على خير وبخير. هاد الفيديو اللي كيروج وكما تيقولوا على داك الهجوم اللي كان كيستهدف سميتو هذيك المركز ديال الدرك الملكي اللي كاين في القليعه. على الاثر ديالو ماتوا ثلاثة د الناس، يعني هادشي اللي كاين اللي blessé يمكن وداكشي. باش نوضح علاش بغيت ندير ال audio فوق هذا الفيديو هذا، باش الناس يسمعوا ويعرفوا بان كاين شي وحدين اللي هما تيخرجوا بشي هضره ديال لا راه وعلاش قتلوهم وعلاش تيراو فيهم علاش، راه من حقهم. دابا غادي نحط واحد ال screen هنا ديال واحد، يعني واحد القانون ديال هذيك الثكنات العسكرية وديال المراكز، يعني ديال les gendarmes ديال الدرك الملكي. الا كان شي هجوم من العدو او شي عصابة او شي ثوار او شي هذا مكدا، عندهم الحق يتيريو. اولا كيحميو راسهم، وزايد يعني ذاك المقر عنده الحرمة ديالو، ما يمكنش تقرب ليه، وكاين اسلحة تما. فشي وحدين اللي هما دوك المناضلين ولا دوك كيفاش نقول لهم ديال هذوك اللي قطعوا البحر ونشفوا رجليهم ولا قطعوا الواد ونشفوا رجليهم، قال لك لا سيدي ما خصوش يضرب حتى يدخل عنده. فينا هما الفيديوهات؟ ها الفيديو دابا كتشوفوه مباشره، كتشوفوا هاد العبث وكتشوفوا هاد يعني هاد العنف هذا كامل. هانتوما كتشوفوا هما تيحاولوا يدخلوا، غيدخلوا وتما غيبدا ال tir normal وال headshot اخويا، ال headshot نيشان. حنا كاع وهنيونا، لان هادشي هادشي غير مبرر. كاين مندسين تما، يعني منطقة الجنوب تما راه كاين الانفصاليين، كاين بزاف د الحوايج اللي هما يعني قيدوا هاد الدراري هادو في هاد، يعني كدير مظاهرات شداك انت للثكنه عسكرية ولا مركز ديال الدرك الملكي، يعني شنو الهدف؟ شنو بغيتي؟ واش جا قلب عليك شي حد؟ واش جا عندك المخزن تما؟ لا، انت مشيتي قلبتي عليه. حنا راه كنا مع التظاهرات وهاد المظاهرات ديال يعني بدوك الناس يخرجوا في الاول زوينين اللي كنشوفوهم زوينين في عقلهم وفي ثقافتهم وفي كل شيء، ولكن هذا المتحور الجديد اللي ولا دابا بحال هادو، هادشي راه خطير بزاف، خطير على البلاد. نكونوا واضحين، كاين اللي يقول لك العنف يولد العنف، وراه هي هو العنف يولد العنف، ولكن انت راه وليتي كتهجم على دوك الناس، كتهجم على الامن، كتهجم على يعني دخلتي وصلتي واحد ال level واحد اخر. حنا كاع بقى فينا الدري اللي فيت اللي دخلت في الدري وقطعت له رجلو، هذاك الشيء راه ما يبغي حتى حد، ولكن القانون راه كاين في البلاد، راه غيتابع داكشي قانوني وغيكون بحث في داكشي normalement. القانون هذا الشيء اللي غيكون. بقى فينا داك الدري، راه بكينا حنا في هذاك الليلة وما نعسناش. وانتم كتشوفوا يعني الامور واضحة. هذا راه العبث، راه ما يمكنش اللي تيقول لك لا لا خصهم يديروا، لا ما خصهمش سميتو، تيقول لك لا ما خصهمش يتيريو فيه، وما غير كانوا تما، ما كانوا كيحاولوا يدخلوا، هما شعلوا العافية، هما هرسوا البيبان، هما ها الكاميرات كيسجلوا كلشي وكلشي واضح. لا حول ولا قوة. يعني في الاول خرجوا الناس اللي كما قلت سابقا، يعني اللي كيحاولوا انهم يوصلوا ال message بواحد الطريقة حضارية وهذه، ومن بعد خرجوا الناس اللي كيستغلوا الظروف، يا شفاره يا دري صغار ما عارفينش، يا حماس زايد، يا يعني الناس متربصين اللي كيحاولوا انهم يديروا فتنة باش انهم يوصلوا لداك الشيء ديالهم. اللي باغي يسرق، اللي باغي يدخل البنكه كيما طرا، اللي هذا هو الاشكال، هذا هو المشكل الكبير اللي كاين. حيت الان ما بقات يعني ما بقاتش مظاهرات ديال سميتو شي حاجة اللي هي باغي توصل واحد ال message، فهمتي؟ وصلتي فتي ال message من لهيه، وصلتي حوايج اخرين. كنتمنى ضبط النفس، وكنتمنى ان الناس انها تشد ولادها. اهم حاجة هي الناس يشدوا ولادهم. اسيدي شد ولدك اخويا، لا شدي ولدك بلا تبقى تابعاه وغادا به، لا ولدي ما دارش، لا ولدي ما فعلش. شدي ولدك حداك، الامور راه غادا في هادشي صراحة ما تيفرحش وما تيبشرش بالخير. شدوا ولادكم عندكم، اللي عنده شي ولد يشدو، تنشوفوا الامور فين غتوصل. والله يهدي الجميع. هادشي اللي كاين، حنا راه عارفين البلاد وعارفين كلشي. كاين اللي يجي يقول لك اخويا انت كتهضر وما هضرتيش على، حنا عارفين، حنا راه تشوف، حنا راه مع الناس اللي خرجوا الدار في الاول وكيقولوا هضره نقية وسلميه. حنا ماشي حنا كنهضروا دابا على هاد العنف اللي كاين. الله يعاونكم.